طلع عامل ايه دلوقتي؟ ايه؟ طلع عامل ايه؟ طلع اتعلم يا باشا. عندنا ايه؟ لو اشتكى منك ههفدك. عندنا تعليم السواقه النهارده مع كابتن يحيى. انا اسمي علي محمد وعندي 20 سنه، وسمعت ان سعداوي بيدرب موتوسيكلات، وجيت جربت اول مره وتاني مره اهو الحمد لله، يعني بقيت زي الفل بفضل يحيى غرباوي، كوتش عالمي بامانه. الله اكبر عليك يا ابني. تاني حصه، اقسم بالله العظيم تاني حصه دي. والله العظيم تاني حصه. ايه رايك معانا في سعداوي؟ بامانه من غير بامانه من غير لا، راجل زي الفل والله، راجل مظبوط. بيقول لك بطلع عجال، والله بطلع عجال انا. ايوه يا يحيى. هتجيب موتوسيكل ايه؟ باذن الله باذن الله قريب.